بعد وفاة أبي بكر الصديق أمر عمر بن الخطاب بتولية أبي عبيدة أميرا على الجيوش وعلى الشام، فكتب إلى أبي عبيدة: قد وليتك جماعة المسلمين وبثت سراياك، وانظر في ذلك برأيك ومن حضرك من المسلمين، ومن احتجت إليه في حصارك فاحتبسه، وليكن في من يحتبس خالد بن الوليد، فإنه لا غنى لك عنه. وقد وصل كتاب عمر بن الخطاب للمسلمين في الشام في أثناء اجتماعهم في معركة، وكانوا إذا اجتمعوا ولوا عليهم أميرا عاما، لكن المؤرخين لم يتفقوا على زمن وصول كتاب عمر بتولية أبي عبيدة. قد قيل أنه أثناء حصار دمشق، وقيل أنه أثناء معركة اليرموك. قد روى الإمام أحمد عن عبد الملك بن عمير قال: استعمل عمر بن الخطاب أبا عبيدة بن الجراح على الشام، وعزل خالد بن الوليد، فقال خالد بن الوليد: ولي عليكم أمين هذه الأمة، قد سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: أمين هذه الأمة أبو عبيدة بن الجراح. قال أبو عبيدة: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: خالد سيف من سيوف الله، ونعم فتى العشيرة. لقد أراد هرقل وقف زحف المسلمين الذين وصلوا إلى دمشق، فحشد نواحي فحل جندا كثيرة بقيادة سقلار أحد خاصته، فقابلهم المسلمون بحشد معظم جندهم بالشام، وعلى رأسهم كبار قيادتهم. وكانت القيادة العامة لأبي عبيدة بن الجراح، وكان خالد بن الوليد على المقدمة، وكانت كلها من الفرسان، وعلى الميمنة معاذ بن جبل، وعلى الميسرة هاشم بن عتبة. فلما رأت الروم تصميم المسلمين على حربهم، بثقوا المياه من سدود بيسان التي كانت تحيط بها قنوات كثيرة يرفدها نهر الأردن، قصد أن تتوحل الأرض وتعوق تقدمهم، لكن المسلمين أخذوهم على غرة، واقتتل الفريقان قتالا شديدا استمر ليلتهم ونهارهم. لما أظلم الليل التالي دفع المسلمون الروم إلى ذلك الوحل أو ما يسمى الردغة، وركبوهم فيها بالرماح، فأصاب المسلمون قائدهم سقلار والذي يليه، وقتلوا من الروم ألوفا، ولم ينج منهم إلا الشريد. ولذلك عرفت تلك الواقعة بيوم فحل أو يوم الردغة أو يوم بيسان. قد ترتب على هزيمة الروم محاصرة فحل، كانت أول المدن المحاصرة في الشام، فسأل أهلها الأمان على أداء الجزية، وترك عليهم أبو عبيدة فيها الأمير شرحبيل بن حسنة الذي استمر عليها واليا إلى أن هلك في طاعون أمواس. وبعد هذه المعركة لم تعد قوات رومية في فلسطين تستطيع الوقوف أمام زحف المسلمين. بعد معركة فحل توجه أبو عبيدة بن الجراح بجيوش المسلمين من الأردن إلى دمشق، فحاصرها من جميع جهاتها 4 أشهر. استولى المسلمون أثناءها على غوطة دمشق، ونزل خالد بن الوليد أمام الباب الشرقي، ونزل أبو عبيدة على باب الجابية غربي المدينة، ونزل يزيد بن أبي سفيان على الباب الصغير إلى باب كيسان أو باب يونس قبل الفتح، ونزل عمرو بن العاص على باب توما في الشمال، ونزل شرحبيل بن حسنة على باب الفراديس، وتم الفتح. ولما كان فتح دمشق في أوائل فصل الشتاء، وقد أمضى المسلمون بقية الفصل البارد في دمشق، وبعد انقضاء فصل الشتاء توجه أبو عبيدة وخالد بن الوليد إلى حمص لفتحها، وسلكوا إليها طريق سهل البقاع مارا بمدينة بعلبك ثم جوسية إلى حمص، ففتحوا بعلبك. وكتب أبو عبيدة لأهلها كتاب أمان، ووصلوا إلى حمص، فتم فتحها دون مقاومة صلحا.
عندما خرج أبو عبيدة من دمشق إلى حمص استخلف على دمشق يزيد بن أبي سفيان، وعلى فلسطين عمرو بن العاص، وعلى الأردن شرحبيل بن حسنة. وعندما كان أبو عبيدة في حمص قدمت إليه العيون والجواسيس فأخبروه أن الروم قد جمعوا جموعا لا حصر لها، وأنهم متجهون إلى جنوب الشام. فجمع أبو عبيدة رؤوس المسلمين لمشاورتهم، واتخذ القرار بالانسحاب من حمص والعودة إلى المناطق المفتوحة من بلاد الشام. وكان أبو عبيدة قد استعمل حبيب بن مسلمة على الخراج، فبعث إليه وقال له: انظر ما كنت جبيته من الخراج من حمص فاحتفظ به حتى آمرك فيه بأمري، ولا تجيبن أحدا ممن بقي من الناس حتى أحدث إليك في ذلك. لما أراد أبو عبيدة أن يمضي بجيش المسلمين دعا حبيب بن مسلمة قال له: اردد على القوم الذي كنا صالحناهم من أهل البلد ما كنا أخذنا منهم، فإنه لا ينبغي لنا إذ لم نمنعهم أن نأخذ منهم شيئا. وقل لهم: نحن على ما كنا عليه فيما بيننا وبينكم من الصلح، ما نرجع فيه إلا أن ترجعوا عنه، وإنما ردنا عليكم أموالكم أنا كرهنا أن نأخذ أموالكم ولا نحمي بلادكم. وأصبح الصباح، فأمر أبو عبيدة برحيل جيش المسلمين إلى دمشق، واستدعى حبيب بن مسلمة القوم الذين أخذ منهم الجزية، رد عليهم مالهم وأخبرهم بما قال أبو عبيدة. فأخذ أهل حمص يقولون: ردكم الله إلينا، ولعن الله الذين كانوا يملكوننا من الروم، ولو كانوا هم ما ردوا علينا شيئا بل غصبونا وأخذوا ما قدروا عليه من أموالنا. إن ولايتكم وعدلكم أحب إلينا مما كنا فيه من الظلم. وعاد أبو عبيدة إلى دمشق، وجاءت جحافل الروم ودخلت حمص، ثم تحركت جنوبا خلال وادي البقاع إلى بعلبك، ولم يتجهوا إلى دمشق حيث اجتمع المسلمون، وإنما اتجهوا إلى الحولة باتجاه نحو الجنوب. ورأى المسلمون في مسار الروم حركة التفاف يستهدفون بها قطع خط الرجعة على جيش المسلمين وحصره بين جيشهم وبين أرض ليست في يد المسلمين. وتشاور قادة الجيوش الإسلامية واتفقوا على أن تجتمع الجيوش في الجابية، ومنها تتجه إلى اليرموك. وانعقد مجلس الشورى في الجابية، تعددت الآراء، فمنهم من رأى الرجوع إلى حدود العقبة، ومنهم من رأى الثبات في المكان. وقال خالد بن الوليد: أرى والله إن كنا نقاتل بالكثرة والقوة فهم أكثر منا وأقوى علينا، وما لنا بهم طاقة، وإن كنا إنما نقاتلهم بالله ولله، فما أن جماعتهم ولو كانوا أهل الأرض جميعا تغني عنهم شيئا. ثم وجه كلامه لأبي عبيدة قائلا: وولني ما وراء بابك وخلني والقوم، فإني لأرجو أن ينصرني الله عليهم. قال أبو عبيدة: قد فعلت. وولى أبو عبيدة خالدا سلطانه في القيادة العامة على جيوش المسلمين بالشام. وحد أبو عبيدة جيوش المسلمين تحت قيادة خالد بن الوليد، ووضع خالد خطة القتال، ونظم جند المسلمين بإزاء الروم. وقيل إنه قسم الجيش ميمنة وميسرة وقلب، واتبع أسلوبا جديدا في تعبئة الجيش وطريقة الكراديس أو الكتائب، وقسمه إلى كتائب مشاة وكتائب خيالة، فحول الجيش إلى 36 كردوسا. وجعل أبا عبيدة وشرحبيل بن حسنة قائدين لكراديس القلب، وعمرو بن العاص على كراديس الميمنة، ويزيد بن أبي سفيان على كراديس الميسرة. وبقي خالد في الوسط تحت راية العقاب، وحشد الرماة على الجانبين واضعا النساء خلف الجيش.
ودامت المعركة 6 أيام. وكانت خطة المسلمين فصل مشاة الروم عن خيالتهم لإبقاء المشاة تحت سيطرة المهاجمين المسلمين. وتقهقر الروم شمالا باتجاه المخاضة في وادي الرقاد على المنحدر الشرقي منه. وعندما انتقل مشاة الروم المسلسلين إلى المنحدر الغربي بدأوا يتهاوون إلى الواقوصة ألوفا. انتهت المعركة بهزيمة ساحقة للروم وبنصر باهر للمسلمين، وكانت أكبر كارثة حلت بالإمبراطورية البيزنطية. انهار على إثرها الحكم البيزنطي في بلاد الشام، وغادر هرقل أنطاكية وهو يقول: وداعا يا سورية، وداعا من لا يعود إليك. كما عدت معركة اليرموك من أعظم فتوح المسلمين، وبابا إلى ما جاء بعدها من فتوح. وصار المسلمون بعد ذلك يعملون في ميدانين، أحدهما شمالي يضم دمشق وحمص وما والاهما، وثانيهما جنوبي يضم الأردن وفلسطين. كما يسر فتح اليرموك فتح العراق، ومد حركة الفتح إلى مصر. توجه أبو عبيدة بعد اليرموك إلى دمشق، قسم الشام على الأمراء، استخلف يزيد بن أبي سفيان على دمشق، وعمرو بن العاص على فلسطين، وشرحبيل بن حسنة على الأردن. أما خالد بن الوليد فقد كان يطارد جيوش الروم بعد اليرموك ووصل إلى حمص، اتبعه أبو عبيدة وتوجه إلى حمص، وبعث خالد بن الوليد إلى قنصرين. ثم رحل أبو عبيدة إلى حلب، فوجد أهلها قد تحصنوا، ثم طلبوا الصلح والأمان على أنفسهم وأموالهم وسور مدينتهم ومنازلهم، فأعطوا ذلك، واستثنى عليهم موضعا للمسجد. ثم صار إلى أنطاكية التي ظلت مدة الفتوح مقر هرقل ومأمنه، ففتحها أبو عبيدة. وقد صالح أبو عبيدة أهلها على الجزية والجلاء، فجلى بعضهم وأقام بعضهم. ولما فتحت أنطاكية كتب عمر إلى أبي عبيدة أن يرتب بها جماعة من المسلمين من أهل النيات والحسبة، وأن يجعلهم مرابطين بها ولا يحبس عنهم العطاء. وبلغ أبو عبيدة أن جمعا للروم بين معرة مصرين وحلب، فلقيهم وفض جمعهم وسبى منهم وغنم، وفتح معرة مصرين على مثل صلح حلب. وجالت فرسان أبي عبيدة فبلغت بوقه، وفتحت قرى جومة وسرمين ومرت حوان من نواحي حلب وتيزين. قال البلادري في فتوح البلدان: وصالحوا أهل دير طايا ودير فسيلة على أن يضيفوا من مر بهم من المسلمين، وأتاه نصارى وناصرة وصالحهم. وفتح أبو عبيدة جميع أرض قنسرين وأنطاكية. وصار أبو عبيدة يريد قورس، فتلقاه راهب من رهبانها يسأله الصلح عن أهلها، فبعثت به المقدمة إلى أبي عبيدة وهو بين جبرين وتل أعزاز فصالحه. ثم أتى قورس فعقد لأهلها عهدا وأعطاهم مثل الذي أعطى أهل أنطاكية. وكتب للراهب كتابا في قرية له تدعى شرقينا، وبت خيله فغلب على جميع أرض قورس إلى آخر حد نقابلس. وكانت قورس كالمسلحة لأنطاكية، يأتيها كل عام طالعة من جند أنطاكية ومقاتلتها. وأتى أبو عبيدة حلب الصاجور، وقدم قوة إلى منبش، ثم لحقها وصلاح أهلها على مثل صلح أنطاكية. وبعث عياض بن غنم إلى ناحية دلوك ورعبان، وصالح أهلها على مثل صلح منبش، واشترط عليهم أن يبحثوا عن أخبار الروم ويكاتبوا بها المسلمين. وولى أبو عبيدة كل كورة فتحها عاملا، وضم إليه جماعة من المسلمين وشحن النواحي المخوفة. ثم صار أبو عبيدة حتى نزل عراجين، وقدم مقدمته إلى بارس،
وبعث حبيب بن مسلمة في جيش إلى قاصرين، فجلى أكثر أهلها إلى جسر، منبج، وبلاد الروم والجزيرة. ورتب أبو عبيدة حامية في بالس، وأسكنها قوما من عرب الشام أسلموا بعد قدوم المسلمين إلى الشام، كما أسكن قاصرين قوما. وبلغ أبو عبيدة الفرات ثم رجع إلى فلسطين، واستخلف أبو عبيدة على حمص عبادة بن الصامت قبل أن يمضي إلى بيت المقدس. فأتى عبادة اللاذقية ففتحها، وفتح بقية الساحل جبلة وطرطوس. بقيت بيت المقدس من آخر المعاقل التي تحصن الروم وراء أسوارها، وتم فتحها في خلافة عمر بن الخطاب وفي إمارة أبي عبيدة بن الجراح على الشام. قد كان أبو عبيدة قد فرغ من فتح شمال الشام ثم عاد إلى فلسطين، وكان عمر بن العاص يحاصر القدس، حيث صارت جيبا معزولا محاصرا فوق الجبال. فلما وصل أبو عبيدة طلب أهل القدس أن يصالحهم على مثل صلح أهل مدن الشام، وأن يكون المتولي لعقد الصلح عمر بن الخطاب. فكتب أبو عبيدة إلى عمر بن الخطاب برغبة أهل بيت المقدس، فلبى عمر وحضر إلى الشام، فتم فتح القدس.